كيفك اليوم؟ मिला हूँ अब जो तुमसे दिल को मेरे कसम से. شو صار؟ من شوي كنت كتير عم اتوجع، بس بعد ما سمعت صوتك صرت أحسن بكتير. انت مو طبيعي عن جد. شوف، انت وصلت لهالحالة بسبب جنونك. مو معقول شو متهور. مبسوط هلا؟ सांसों को तूने छुआ है बड़ी तुझसे नजदीकियां सुकून मिला सुकून मिला. على الأقل انت هلا عم تحكي معي منيح لأني تعبان. मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को. شوريا، هي مانا مزحة أبدا. شو صار؟ انت منيح؟ في حدا جنبك عم يهتم فيك؟ انت قوتي ما هيك؟ بوجودك معي بتحمل وجع أكتر من هيك لسه. وبدعمك إلي فيني حارب العالم كله ما هيك؟ ولهذا السبب بدي إياكي تهدي وترضي لو سمحتي. فكري شوي، انتي لما شفتيني هيك ما قدرتي تحبسي دموعك، فكيف لو قتلوني هدول الرجال على الآخر؟ شو هالحكي الفاضي؟ رح سكر التليفون. أنا آسف، رجاء لا تسكري. مهك، رجاء حاكيني لو سمحتي. أخذت الدواء تبعك؟ الأدوية طعمتها مرة كتير، لهيك ما بحب أخذهم، بس رح أخذ إبرة. مو معقول شو ولد، خد أدويتك وإلا رح أجي لعندك وأعطيك إياهم. إذا هيك ما رح أخذهم. تعالي وانتي شربيني الدواء. شوريا بترجاك، خد ادويتك وارتاح شوي رجاء. شوريا رح تاخد الدواء؟ خلص ماشي، بس بشرط واحد، ما تسكري الخط أبدا. بدك تستنيني لأغفى ونام. जब से जुड़ा तुझसे जिया चैनो करार दिल को मिला, जब से जुड़ा तुझसे जिया चैनो करार दिल को मिला, जब भी रहूं संग तेरे भूलूं हर गम शिकवा गिला, तेरे इश्क का ही नशा है मेरी रूह तक में बसा है, तूने आंखों से जो छुआ सुकून मिला, सुकून मिला, मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला, सुकून मिला. قديش الساعة؟ تقريبا صارت 7. ليش شوريا لسه ما اجى؟ شو كثير قوي عن جد، كثير قوي. من هالمكان، خلونا نفوت بغاية يا جماعة. شو هالهوا هاد؟ شلون هيك تغير الطقس فجأة؟ كأنه في عاصفة برا. رح أروح وجيب الثياب المنشورة، ما هيك تعي معي. مستغربة شو الشي يلي مأخر شوريا، لسه لهلأ ما إجا. اسكتوا انتوا الاثنين، هو ما رح يجي اليوم وما لازم يجي لأنه كتير تعبان، بيكون الأحسن إذا بيرتاح. شو هات هات لنفوتهم لجوا. يلا يلا خلينا نفوت الأغراض لجوا بسرعة. لك اركض اركض بسرعة. يلا شو قوي. يلا يلا بسرعة. لك الهوا طير كل شيء. أحسن شيء نروح من هون. وينك مهك شارما؟ اطلعي. شوريا، مو اليوم على اساس مراسم الحنة؟ شوفوا الكل بيعرف انه اليوم مراسم الحنة تبعنا. شو نسيانة يا مهك؟ يلا انا ناطرك هون. رجاء رجاء اطلعي لبرا. تعي مهك. لوين مرت عمي؟ تعي يلا. مرت عمي. وينك يا مهك شارما؟ اطلعي مهك، انا هلا ناطرك برا. شو هذا يا كانتا؟ رسمت هذا الخط لمهك ولازم تقرر اليوم. مهك، إذا تجاوزتي هذا الخط رح أفهم إنه شوريا مهم إلك، وهو بالنسبة إلك مهم أكثر مني بكتير، وما قدرتي شو عملت لك أنا. مرت عمي انتي بس ما بيصير. لا تقاطعيني، أنا لسه ما خلصت حكي. إذا أنتي هلأ بتتجاوزي هذا الخط المرسوم، أنا أكيد رح أنهي كل روابطي فيكي. عن جد أنتي يا كانتا مو معقولة بقراراتك هي. كانتا أنتي بتصرفاتك لأمتى مفكرة رح تحبسيها لمهك بالغرفة؟ وأنا ما رح خليه لشوريا يرجع. ما فيني وقف بوش جنونه، بس أكيد فيني ضل مسيطرة على عيلتي وولادي. اليوم بدي أعرف إذا ربيت أولادي صح وإذا بيحترموني. إذا فعلاً مهك بيهمها أمري ما رح تتجاوز هذا الخط بنوب، وإذا هي هلأ تجاوزته ما عاد تعنيني أبداً. لا. إيه بس إذا تجاوزت هذا الخط فبتعتبر إنه من هي اللحظة ما عاد إلها أم ربتها كل العمر. كانتا، كانتا، كانتا استني. كانتا خالتي. أمي. كانتا. إذا أنت هلأ بتتجاوزي هذا الخط يلي رسمته، أكيد أنا رح أنهي كل روابطي فيك. اليوم بدي أعرف إذا ربيت أولادي صح وإذا بيحترموني. إذا تجاوزت هذا الخط فبتعتبر إنه من هي اللحظة ما عاد إلها أم ربتها كل العالم. شوريا، لو سمحت لا تخلي حياة مهك صعبة هون. رجاء الغيها لفكرة مراسم الحنة. خلونا نروح، امشوا. بترجاك بترجاك روح من هون. لا سونال، سونال مهك لازم تجي لهون لو شو ما صار. شوريا، انت شو عم تعمل؟ لا تساوي اي شيء بلا طعمة اليوم. على الاقل لا تزعج مهك اليوم بنوب. لا سونال، أنا ما عم أعمل هيك. خالتي كانتا هي اللي عم تزعجها. أنا بحبها كتير لمهك، وبدي أعرف إذا هي كمان بتحبني ولا لا. فيا أما حبنا بيغلب هالكره كله اليوم، يا أما رح تنجح خالتي كانتا بعرقلة هالحب. تعال خلينا نهرب بسرعة. ألو، كيفك؟ بدي مساعدتك. ممكن تجي لهون؟ اليوم مراسم الحنة تبعنا، بس للأسف خالتك كانتا عم تخلق هاي العراقيل بيناتنا. ما في مشكلة إذا ما بدك نعمل حنة على كفك، مثل ما بدك. طيب بسيطة، اليوم أنا رح أرسم اسمك أنتي على صدري وقدام الكل. إيه يا مهك؟ شو صار له هاد؟ هات. هذا الزلمة مو طبيعي. شكله شوريا عامل حادث يعني؟ مجروح كتير وما بعرف شو صار. مو طبيعي. أنا لو كنت مكانه ما بعمل. مزبوط هالحكي. شوريا، الاسم برأيك وين اكتبه؟ شو بده يعمل هاد؟ اسمع خلينا نشوف. هون على صدري. شوريا، في جروح كتير على صدرك، إذا عملته على صدرك رح تتفاقم جروحك. وضعك هلأ مو منيح لتعمل هيك شيء. لو سمحت لا تعمل هيك شيء على صدرك، رجاءً. فيكي، انسى هالجرح اللي برا. انت بتعرف قديش عم بتوجع من جوا. اسمع شو؟ لا لا تخاف علي، ما رح يصير لي شيء أبداً. طيب ساوي اللي عم لك عليه. يلا، بدي اكتب اسم مهك هون على صدري. بلش. لك شوريا، لو سمحت يا شوريا، رجاء. خلص. أخي لا تعملوا هيك. لحظة عمي، لو سمحت اتصل بمهك شارما لأنه شوريا جن على الآخر، حرارته مرتفعة وكمان عنده جروح ومع هيك بده يكتب الاسم. عمي أنا بترجاك اتصل بمهك. مهك أختي، مهك، مهك. لا تصرخ. ليش هيك؟ لأنه مهك ما رح تجي. شوريا، بترجاك بترجاك لا تساوي هيك. مهك، عادي إذا ما فيك تخلي اسمي مرسوم على إيدك بالحنة، بس أنا رح أحفر اسمك على قلبي اللي بيحبك يا مهك. بحبك مهك، بحبك. مهك. شوريا. مهك، استني. لا مهك، ارجعي لورا، ارجعي. بعد. مهك. شوريا. مهك، مهك مجروحة. شوريا، طلع، هي اجيت لعندك. انت اللي ربحت شوريا، انت اللي ربحت، واخيرا تحققت امنيتك. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। فيكي. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी मोहब्बत से सांसें मिली हैं, सदा रहना दिल में करीब होके। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी चाहतों में कितना तड़पे हैं, सावन भी कितने तुझ बिन बरसे। شكرا مهك. اليوم بالذات تأكدت إنه ما في أي حدا بيفرقنا. तेरे आ जाने से अब नहीं रही। ठुकराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। كانتا، أنا برأيي نتصل بالشرطة فورا. رافي ما في داعي، الشرطة ما فيها تساوي شيء. ما في فايدة من هالشي بعد هلأ. مهك، لا تخافي، أنا بحكي مع مرت عمك. لا، ما بدي مشاكل، أنت فيك تروح. فيكي، خده على البيت بسرعة واعطيه كاسة حليب وأدويته، وإذا حاول يتذاكى بشي شغلة اتصل فيني فورا. ماشي مهك. شوريا، الشي اللي ساويته مع مرت عمي كانتا رح يورطني بمشاكل كبيرة. ما عم صدق هالشي، هالبنت مو بس خانت ثقة كانتا وخانت ثقتي. بلونت، لا تخلي قلبك قاسي كتير. بالرغم من الشي اللي صار نحن رح نضل عيلة. تعلم تتقبل وتسامح وكل شي رح يكون منيح. لا، ممكن يجي يوم وكانت تقدر تسامحها لمهك، بس أنا بعمري ما رح سامحها. اسمعوني، نحن بهذا اليوم عانينا كتير، خلص ما لازم عاد نتخانق. خلوا كانتا ومهك يحلوا القصة. بعرف إنك معصبة من الشي اللي عملته. بس بترجاكي إنك تسامحيني مرت عمي. أنا آسفة مرت عمي، بعرف إنه أنتي بدك ياني أكون مبسوطة، وبعرف إنك خايفة إذا رجعت قربت من شوريا مرة تانية رح يرجع يأذيني كمان مرة. بس يا مرت عمي صدقيني شوريا عم يحاول يصلح كل اللي صار بيناتنا. مرت عمي أنا بعترف إنه شوريا خان ثقتنا وقت اللي سرق الوصفات تبع أمي، بس هو اعترف بغلطه قدام كل العالم مو هيك؟ واعتذر كمان عن كل الأخطاء. شوريا كرمها لأمي وقت اللي سمى الشارع باسمها، واعتذر منا كلنا على هذا الشي. قاتل هدوك الشباب كرمالي وحماني كمان من آجي أكتر من مرة، واليوم اجى لهون لعندي مع انه مرضان وحالته كتير سيئة، بس ليثبت قدامكن قديش هو بيحبني. توجع بدون ما يحكي ولا كلمة. مرت عمي أنا ما بظن إنه شوريا عم يخدعني هلأ. مرت عمي بترجاكي احكي شي كلمة، بترجاكي لا تضلي ساكتة، فيكي تعاقبيني إذا بدك. مرت عمي सांसों के किसी एक मोड़ पर मिली थी तू जिंदगी मेरी दोस्त बन के, चल दिया तेरी बात मान कर, तेरा हाथ थाम कर, तुझे साथी चुन के। मैं किस मंजिल का राही हूँ, तू किन राहों पे लाई है, समझ पाऊँ ना मैं तुझको ना तू मुझको, जो ना मंजूर है मुझको वही मंजूर है तुझको, समझ पाऊँ ना मैं तुझको ना तू मुझको। يا حلوة لا تاكلي هم بنوب، الكل هلأ متأثر بالمشكلة وكلهم عم يمرقوا بأوقات صعبة. لا تيأسي، كل شي رح يكون مثل ما بدك. بيدي، بتتوقعي إنه مرت عمي كانت رح تسامحني بعد؟ إيه أكيد رح تسامحك، بس تروق، هي بتحبك كتير. كانت حبست حالها بالغرفة طول الليل وأنا نمت برا لحالي، وما بعرف إذا هي أخذت أدويتها ولا لا. رح روح لعندها وأتأكد، ورح أسألها عن هذا الموضوع. استني لحظة، أنت امبارح تخطيتي الحد اللي كانت خبرتك إنه ما تتجاوزيه لو شو ما صار، وبعملتك هي أنت بينتي نواياك الحقيقية لكل العيلة. ورجاءً ما عاد تزعجيها لكانتا بعد اليوم، اتركيها بحالها بقى. كانتا؟ مرت عمي، حتى لو انت ما بدك تحاكيني، بس بترجاكي لا تضلي مزعوجة. انت ما اكلتي من امبارح بالليل، لهيك لازم تاكلي مشان ادويتك. روحي وغيري ثيابك، اختاري ثياب حلوين. شو؟ كانتا، انت لوين رايحة من الصبح؟ على بيت شوريا. أنا صرت انزعج من هوسك بهالبنت، بدك تموت حالك من شانها؟ اطلع على جسمك كيف، شوف هالجروح هون وهون وبكل مكان. ماما، هدول مو جروح، هدول اسمهم تسكارات. شوفي لقلك شغلة، بس الجندي أو العاشق المجنون اللي بيكون على جسمه هيك جروح. انتو هون؟ تفضلوا. أنا بعتذر منكم، اجينا لعندكم بدون موعد، بس لازم نحكي شوي. شوريا، مهك، أنا مستعدة إني أقبل ارتباطكم وتتزوجوا. أختي كارونا، أنا كتير كنت سيئة معك آخر فترة، مشان هيك إذا ممكن سامحيني. مرت عمي، وقبل ما أسمح بهالشي، وقبل ما تصيروا انتو اثنين مع بعض، أنا في عندي شرط. شو هو الشرط؟ إنه أنت ومهك ما تلتقوا مع بعضكم لمدة 30 يوم كامل. ليش مرت عمي؟ كانتا؟ شو قصدك من هذا الحكي؟ فهمينا. استنوا حتى خلص، رجاء لا تقاطعوني. يمكن أنا تنازلت لطلبكم الغريب، بس لهلأ لسه عندي إحساس إنه هاد مو حب حقيقي. إنك تأذي حالك وتعمل هالشي قدام العالم، بظن هي تصرفات شخص ما واعي، وبعتبر هي تصرفات حدا مو مسؤول. بس بكرة مع الأيام هالشي رح يتغير، ورح تعرفوا إنه هاد ما كان حب. ما بعرف وقتها إذا كنتوا لسه عن جد بدكن تكونوا مع بعض أو أنتوا بس معندي، لأنه الطفل بيصير عنده هوس بأي لعبة وبيضل يحاول حتى يقدر إنه يحصل عليها، ولما تصير اللعبة بين إيديه خلص ما عاد تهمه أبداً. وبعدين بس يكتفي من اللعب فيها بيزتها لبعيد وبينساها. ومشان هيك أنا خايفة يكون حبكن مثل هاي اللعبة وتكونوا أنتوا بس معندي. غلطانة، نحن مو هيك أبداً. معناها اثبت لي، اثبت لي إنه كل مشاعرك تجاه بنتي حقيقية. لهيك لا تشوفوا بعض لمدة شهر ولا تحكوا مع بعض، هذا الشي ممنوع. ما هيك بتضل ببيتنا وانت بتضل ببيتك. وبعد شهر تعالوا خبرني إذا بتحبوا بعض عن جد أو كانت مشاعركم مؤقتة. كارونا، أنت شو رأيك؟ أنا بوافقها لكانتا باللي قالته. شو هالشي اللي عم تطلبوه انتو؟ هي مسخرة. أنا ما رح أعمل أي اختبار، فهمتوا؟ مثل ما بدك. وإذا ما حدا منكم مقدر حكي معناها ما في فايدة. بس انتو اثنيناتكم واعيين بما فيه الكفاية. عرسكم ما اكتمل، فيكم انتو تكملوه وتعملوا المراسم بالدار وخبرونا بموعد العرس حتى نحضر. خلينا نمشي. استني شوي مرت عمي. نحن موافقين. نحن رح نساوي كل اللي قلتي لنا عليه، وما رح نشوف بعضنا لمدة 30 يوم مثل ما بدك. ما هيك؟ استنى شوريا. ليكي مرت عمي، أنا بأكد لك إنه بعد ما تخلص هاي المدة رح نكون لساتنا منحب بعض مثل هلأ تماماً. انت شو صاير لك؟ ليش بدك نقبل بهيك شرط؟ شو رح نستفيد من هالقصة؟ مرت عمك شو بدها يعني اثبت لها؟ أنا ما رح أعمل اختبار مثل هاد، عم تفهمي؟ شوريا لازم تقبل، عم تعطينا فرصة هلأ، إجا دورنا لحتى نعمل واجبنا. إذا هذا الشي رح يساعدها ويريح لها بالها رح نعمل هالشي مشان العيلة تبعنا. نحن عانينا كتير، هي آخر عقبة رح تكون بيناتنا. بس يا مهك. رجاء شوريا، مشاني. مهك انت بتعرفي قديش أنا بحبك ومتعلق فيكي، انت فيكي تعملي اللي بدك إياه، بس أنا ما رح أقدر أعمله. ما فيني بعد عنك أكتر. जब से जुड़ा तुझसे जिया चैनो करार दिल को मिला, जब से जुड़ा तुझसे जिया चैनो करार दिल को मिला, जब भी रहूं संग तेरे भूलूं हर गम शिकवा गिला, तेरे इश्क का ही नशा है मेरी रूह तक में बसा है, तूने आंखों से जो छुआ सुकून मिला, सुकून मिला। मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को मेरे कसम से सुकून।